المهم الاخوان، في هذا الفيديو نحاول نجاوبكم على الاسئلة ديالكم بخصوص les SPIET، ايضا l'IFPS، l'ENS، l'ESEF، l'FSE. المهم نحاول نجاوبكم على الاسئلة ديالكم اللي تطرحوا عليا وباش نتوما تفهموا مزيان. كما قلت لكم في اخر فيديو على حساب les SPIET. المهم نبداو ب les SPIET هي الاولى، باش حيت الناس اللي مهتمين ب les SPIET ومهتمين بالاخبار ديالها وكذا كيبغيو يعني يعرفوا l'information في الاول. المهم نبداو بها، عاد ندوزو l'IFPS و داكشي الاخر ديال l'ENS، les listes d'attente وكذا. المهم نبداو باول حاجة اللي هي les SPIET. Les SPIET فين هي؟ فين هي؟ هي هادي. donc لحد الان يعني ما كاين والو، وكما قلت في الفيديو يعني اللي فات قلت لكم انه السبب او لا يعني السبب اللي خلاهم انهم ما يبانوش في ديك الوقت اللي كنا قلنا، يعني après يعني من بعد سيمانه ديال اخر الناس اللي دوزو. كما قلت لكم انه اخر الناس اللي دوزو كدوز واحد السيمانة كيبينوا نتائج، فكانوا des engagements من 28 حتى 30 ديال الوزارة وكذا، ف تعطلوا. عندك هاد النتائج ديال les SPIET، وعندك ايضا النتائج ديال التعليم، يعني ديال التعليم ديال التوظيف. ما كنهضرش على التعليم يعني الاجازة في التربية l'S1، كنهضر على التوظيف. ف هاد جوج ديال ال concours ات فدوزو في نفس الوقت، يعني بجوجهم كانوا الشفوي، دوزو في نفس الوقت، في نفس الفترة الزمنية. النتائج تعطلوا، واخا كانوا دايرين في النتائج ديال التعليم، كانوا دايرين انه غيبينوهم في واحد الوقت exact، يعني ماشي بحال les SPIET. Les SPIET كما قلت لكم انهم ما كيبينوش، ما كيقولكش انه غنبينوا النتائج في هذا الوقت وكذا. فهاد الشيء كيبقى فقط استنتاجات، يعني كنستنتجوها انطلاقا من الاعوام اللي فاتوا. فهاد العام كما قلت لكم كانوا des engagements كذا، كانت الفترة ديال 3 ايام، فيقدروا يتعطلوا من 3 ايام. كانوا ممكن انهم يبانوا نهار السبت، فالسبت ما بانوش. الحد اصلا راكم عارفين، السبت عندك الاثنين وعندك الثلاث، ممكن يبانوا نهار الاربعاء، ممكن يبانوا نهار الخميس. فغالبا انا كنقول اقصى حد هو نهار الخميس. علاش؟ باش الناس يجمعوا الوثائق نهار الاثنين وكذا، الاثنين اولا الاثنين يقدروا يدفعوا الوثائق وهادي، يعني تقدر تجمع الوثائق نهار الجمعة والسبت باش الاثنين تدفع الوثائق، والثلاثة على حسب هما شحال يعني فوقاش يعطيوكم بالضبط. هما ديك الساعة تيقول لك بالضبط فوقاش تجي باش تدفع الوثائق. الناس اللي كيسولوا، كاينين شي وحدين جاو في liste principale وعندهم امتحانات في l'EST مثلا ولا l'FST ولا هادي، فمن الاحسن، من الاحسن واخا جيتي في liste principale من الاحسن تسنى. شنو تسنى؟ تسنى تي afficher و بالضبط، يعني يلوحوا les listes. انت جيتي في liste principale، يعني راك في liste principale، راك ضامن بلاصتك، غير هو تسنى ما تسحبش الباك ديالك، يعني تا يبانو les listes على خاطرهم. انت راك في liste principale ماشي في liste d'attente. الناس اللي يجيو في liste d'attente يمشيو يديروا ال plan B ديالهم، سواء كتقرا في l'FST ولا l'EST ولا كتقرا في la fac ولا في التكوين، عندك امتحان تراجع، يعني ما تسناش بحال هكا، ما تاخدش هذا ال risque هدايا. المهم هذه نصيحة وصافي، يعني خذوها بعين الاعتبار. ندوزو لحاجة أخرى اللي هي سولتوني على ال chômage، يعني ال chômage في les SPIET. نحاول نهضر عليها، نحاول نهضر لكم على الشعب اللي دابا حاليا معروفين انهم فيهم ال chômage، وكنا فايت هضرنا عليها في شي فيديو بحال هكا. كنا هضرنا على هاد الشعب هادو بجوج، وبسببهم يعني نايضين دابا اضرابات، ماشي بسبب هاد الشعب نيت، ولكن يعني كاين بزاف ديال المشاكل، من بينهم هاد المشكل ديال البطالة او المشكل ديال التوظيف. يعني كانوا لاحوا مناصب الشغل اللي هما قل من الناس اللي تخرجوا، فهذا مشكل. يعني فاش كيكونوا مناصب الشغل قل من الناس من الخريجين، فكيكون مشكل ديال البطالة. مثلا نتايا واحد الشعبة عندك فيها 100 واحد تخرج، وعندك التوظيف عندك 20 بلاصة، 80 فين يمشيو؟ هذا هو المشكل اللي كيوقع. المهم الشعب اللي كنا هضرنا عليهم واللي حاليا اللي معروف يعني دابا حاليا فيهم مشكل ديال البطاله، اللي هي الشعبة ديال الممرض في الصحة النفسيه، infirmier en santé mentale، وعندك ايضا ممرض في صحة الاسرة والصحة الجماعتيه اللي هي ISFSC. المهم هاد جوج شعب هما اللي كان ناض فيهم مشكل وكذا، وفيهم حاليا البطاله، ويقدروا يكونوا في شعب اخرين غير يعني غير لحد الان يعني ما باينينش، ماشي بحال هاد الحدة اللي كاينين في هاد جوج شعب. وحاليا سمعت انه كاينه ديك الفرصة انك يعني تمشي تكمل في كندا وهادي، ما عرفتش واش exactement يعني واش exacte هاد l'information هادي هي بصح ولا لا، فنحاول نتاكد ونقول لكم من بعد. يعني تاخذ الاجازة ديالك وتمشي تخدم يعني على برا، تخدم في كندا، هادي مزيانه الا كانت هاد الفرصة هادي فمزيانه، باش يعني الناس اللي ما لقاوش خدمة هنايا يمشيو لهيه ويخدموا. ما لقيتيش خدمة هنايا تقدر تلقاها لهيه، حيت تما كاين الخصاص سواء في كندا سواء في المانيا، يعني كيكون خصاص في هذا الميدان الصحي او لا في الميدان ديال التمريض بصفة عامه، يعني الميدان الصحي. مهم ما علينا، نتمناو يكون هذا الخبر مزيان يعني صحيح، باش الناس كما قلنا الناس اللي ما لقاوش خدمة هنايا يمشيو يلقاوها لهيه، يعني ما يبقاوش جالسين، حيت شحال من واحد دابا يعني خريج وجالس، فخصو يعني خصو بلاصتو. دابا نرجعو نهضرو على ال IFPS. بالنسبة لهذا المعهد ديال ال IFPS، ف يعني اللي مازال ما تسجل يحاول يتسجل، اخر اجل هو 8 في شهر 11، 8 في شهر 11، راه ما بقى والو. حاولوا تسجلوا، وحاولوا يعني فاش تسجل، يعني فاش تسجل حاول télécharger ديك ال formulaire اللي عندك في الاخر. وايضا ما تحاولش يعني تسجل غير في هادي، تسجل ايضا في القرعة ديال امريكا، ما بقى لا والو، بقات لها يعني تقريبا نهار واحد. المهم هما نهار 7 يسدو، نهار 7 تسد ال site، فحاولوا تسجلوا في هاد جوج الحوايج. عندك القرعة ديال امريكا، لانه علاش انت عندك الباك تحتاج واحد التصويره وتسجل. ايضا في ال IFPS كتدفع يعني ماشي بالباك، كتدفع غير ب niveau bac، كتدفع ب niveau bac اولا التاسع. من الاحسن تدفع ب niveau bac حيت انت عندك الباك، حيت انا عارف الناس اللي كيتفرجوا دابا كاملين عندهم الباك، فحاول تدفع ب niveau bac ودفع للشعب اللي كتقبل ب niveau bac. المهم نتمنى تدفعوا. وبالنسبة للملف الترشيح كنا هضرنا عليه en détail، وبالنسبة يعني كيفية التسجيل فهي سهلة، سهل من ديال l'ISPITS، فبلا ما تعجز وبلا ما تعجز حاول تسجل بكل سهوله. داكشي يعني كتجمع على شكل PDF، كتجمع الوثائق ديالك على شكل PDF وكتدخلهم في الاخر في ال site. غير هو حاول تاكد يعني من المعلومات ديالك ما يكونوش غلطين. الا مشيتي تغلطتي في شي معلومة ولا شي حاجة فكيكون نقطة موجبه للاقصاء. وبالنسبة يعني النماذج هذه ف déjà partagيتهم، اللي مازال يعني اللي بغى النماذج هذه déjà partagيتهم. حاولوا يعني تخدموا النماذج خدام. ال concours شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه الشفوي والكتابي. الشفوي كيكون معامل واحد، الكتابي كيكون معامل جوج. الكتابي كيكون عبارة على QCM، QCM ثقافة عامة، ثقافة عامة على حسب الشعبة اللي دفعتي فيها نتايا. donc هادي بخصوص IFPS. نجيو دابا يعني l'ENS ولا l'ESEF l'FSE ولا l'ENSET وهادي. كاين اللي مازال كيسول على لوائح الانتظار، لوائح الانتظار ديال الابتدائي ولا الثانوي ولا على حسب الشعب اللي كانوا دافعين شحال هادي، حيت كانوا بانوا اللوائح الانتظار الاولى، اللوائح الانتظار الثانية ما بانش. شنو كيعني هذا؟ المهم فاش ما كتبانش شي لائحة انتظار ولا لوائح انتظار ولا هادي ماشي بحال العام اللي فات، فهادي كيعني انه ما كاينش، يعني صافي البلايص عمار. حيت ما يمكنش انهم يبينوا لوائح الانتظار ويكونوا بلايص خاويين ويكونوا بلايص زعما عامرين، يعني كلشي عامر، هما طالبين 30 بلاصة وهما يطلبوا عاوتاني لوائح الانتظار. لا، ما يمكنش. فوقاش كيلوحوا لوائح الانتظار؟ فاش كتكون شي بلاصة خاوية، شي بلاصة 2 3 حتى 5 6 كيكونوا بلايص خاويين، كيلوحوا لك لوائح الانتظار، كيقول لك هاد الناس هادو معايا فتقبلوا يجيو يحطوا ال dossier ديالهم. اما هو يعني بلايص عامرين، donc ما كاينلاش يلوحوا لوائح الانتظار. donc هادشي اللي كاين، نتمنى تكون فهمتوا مزيان، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. واللي عنده شي سؤال يخليه في التعليق. المهم هادو بالنسبة ل IFPS، يعني شحال طالبين؟ تبارك الله، يعني طالبين البلايص 1250، فحاولوا تسجلوا، ما خاسرين والو.